أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن من ميزات المؤمنين التي بيّنها الله تعالى في القرآن الكريم أنهم ينفقون في سبيله تعالى من أموالهم الطيبة لمرضاة الله تعالى، حيثما تحدث الله تعالى في القرآن الكريم عن الإنفاق، فأحيانا ذكر بأن المؤمنين ينفقون في سبيله، وأحيانا أخرى تحدث عن الصدقات ووجه إلى أهميتها، وتارة تحدث عن الزكاة ومصاريفها، وبين عن الأموال التي يضحي بها المؤمنون في سبيل الله تعالى كيف وأين ينبغي أن تصرف. وإن من عادة الجماعات الإلهية أنهم ينفقون أموالهم في سبيل الله تعالى لتزكية أموالهم ونيل فضله تعالى ومرضاته. كذلك الجماعة الإسلامية الأحمدية أيضا تضحي بأموالها باستمرار، ويعلم أفراد الجماعة أنه من أوامر الله تعالى، ويعلمون أين تصرف أموال تضحياتهم مالية. المهمة التي جاء المسيح الموعود عليه السلام من أجلها هي إقامة وحدانية الله تعالى في العالم، ورفع راية الإسلام والرسول الكريم صلى الله عليه وسلم في العالم، وهي مهمة غير عادية وواسعة للغاية. إن نشر هذه الرسالة في العالم كله يتطلب النفقات، وإن أفراد الجماعة بفضل الله تعالى يدركون أهمية هذا الأمر الإلهي، أي الإنفاق في سبيله، ويسعون لسداد هذه النفقات. إن الأحمديين المنتشرون في دول العالم المختلفة يقدمون نماذج عظيمة لتضحياتهم المالية، تزيد الإنسان يقينا بأن المسيح الموعود عليه السلام هو نفس المبعوث الذي كان من المقدر أن تنشر بواسطته رسالة الإسلام الجميلة في العالم. فلو تأمل معارضون في هذه الآية وحدها وأنصفوا منزهين قلوبهم من البغضاء، لطهرت آية صدق الجماعة هذه وحدها قلوبهم من المعارضة. ولكن قلوبهم أشد قسوة من الحجارة، خاصة قلوب مشايخهم، إنما حسابهم على الله.
ولكن الأحمديين حين ينفقون أموالهم في سبيل الله تعالى يفكرون أن عليهم أن يكملوا مهمة المسيح الموعود عليه السلام، حيث ترفرف راية النبي صلى الله عليه وسلم في العالم. لا شك أن الله تعالى وعد المؤمنين أن الأموال التي تنفقونها في سبيلي سأردها لكم أضعافا مضاعفة، ولكن كثيرا من الأحمديين إنما يبتغون رضا الله تعالى فقط. وإذا أصابتهم فائدة دنيوية حسبوها فضل الله تعالى. هذا تفكيرهم أن يرضى الله عنهم بهذه التضحية وأن تتحسن عاقبتهم. الجماعة الأحمدية ليست جماعة المليارديرات، بل هي جماعة أكثريتها فقراء أو من الفئة المتوسطة، وبالرغم من ذلك تتحلى بحماس التضحية، ويسعى أفرادها أن يسهموا في النشأة الثانية للإسلام، وتضحياتهم المتواضعة أيضا تساوي ملايين الجنيهات في نتيجة لذلك. فالأصل هو القبول عند الله تعالى، وإن الله تعالى بفضله يبارك بالأمر الذي تبدأه الجماعة بمواردها المحدودة، حتى يظن الناس أن الجماعات تنفق عليه ملايين الجنيهات. ولكنهم لا يعلمون أن هذه أموال الفقراء التي يباركها الله تعالى، وبالنتيجة تظهر أعمالنا الصغيرة أيضا كبيرة. ولأخبر هنا أن الجماعة كلما ازدادت وازدهرت يظهر فيها من يملكون تفكيرا مختلفا، كالذي لم يتلقى تربية كافية وقد يرى بعض من الأحمديين القدامى أيضا من يملكون مثل هذا التفكير ويتكلمون في البيوت أمام الأولاد، فتنشأ أسئلة في أذهانهم فيسألون لماذا ندفع هذه التبرعات. فهذه مهمة المسؤولين أن يزيلوا الشبهات أولا بتعاليمهم وأعمالهم، حتى تنشأ في الناس الثقة في أن التبرعات التي يدفعونها لها هدف معين وتنفق للغرض نفسه. ثانيا، عليهم أن يفهموا الناس أهمية التضحية المالية وقيمتها عند الله، وأنهم نتيجة هذه التضحية المالية ينالون رضا الله تعالى. ويخبر أيضا أين تصرف هذه الأموال، فهي تصرف على نشر الإسلام. وهناك قناتنا الفضائية التي تتطلب ميزانية كبيرة، وتنشر الكتب والقرآن الكريم، وتنفق على تعليم الأولاد الفقراء، وعلى إطعام الجائعين، وعلى تأهيل الدعاة، وعلى التبليغ الذي يتم بواسطتهم، وعلى بناء المساجد. وهناك كثير من النفقات الأخرى للجماعة. ولا يظن أحد أنني قلت ذلك لأن الناس بدأوا يثيرون أسئلة كثيرة، بل قلت ذلك لأن الجماعة حين تتوسع، وبسبب التوسع يأتي مثير الوساوس الشيطانية الذي يسعون لإنشاء الفطن والشبهات في أذهان ناقص التربية.
मसाजिद बन रही हैं और बहुत से इसी ताल्लुक में खर्च हैं जमात के। إن أفراد الجماعة بفضل الله تعالى يدركون تماما ويعلمون جيدا أن هناك نفقات لتيسير نظام الجماعة، وإن الله تعالى قد أمر بالإنفاق في سبيله. तो फैलाव की वजह से शर फैलाने वाले और शैतानी वसावस पैदा करने वाले भी आ जाते हैं जो फितना की कोशिश करते हैं। فهناك أمثلة كثيرة في الجماعة لمن لا يملكون شيئا عندهم ومع ذلك ينفقون لوجه الله تعالى ويؤمنون المبلغ بطريقة ما، والله تعالى أيضا ऐसी पुख्ता सोच रखते हैं कि इन्हें पता है कि निज़ाम जमात चलाने के लिए अखराजात की ज़रूरत है और ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि उसकी राह में खर्च करो। والله تعالى أيضا لا يضيع مثل هذه التضحيات. إن الله تعالى يحقق وعده ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقهم من حيث لا يحتسبون. لا يقرأ الأحمديون هذا الوعد في القرآن الكريم فحسب، بل يرون تحققه في حياتهم ويكتبون تجاربهم. سأقدم بعض الأمثلة. और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें अल्लाह ताला भी ऐसे कुर्बानियों को ज़ाया नहीं करता। अल्लाह ताला उन्हें अपने वादे के मुताबिक कि वह यर्ज़ुक़ हो मिन हैसु ला याहतसिब, और उसको वहाँ से रिज़्क़ देगा और देता है जहाँ से रिज़्क़ आने का उसे ख्याल भी नहीं होगा। अल्लाह ताला भी इस तरह अपना वादा وإنها ليست قصص قديمة، بل هي تجارب حية يقوي بها الله تعالى إيمان المؤمنين، ولا يتقوى بها إيمان أولئك الذين ينالون هذه الأفضال الإلهية مباشرة، بل يتقوى بها إيمان أقربائهم أيضا، وهم أيضا يشعرون بأهمية التضحية المالية، وهم أيضا يسعون للتقدم في التضحيات المالية لكي ينالوا رضا الله تعالى. وكما قلت سأقدم بعض الأمثلة كيف أن الله تعالى يكرم هؤلاء الذين يكتبون إلي عن تضحياتهم. और ना सिर्फ जिनको अल्लाह ताला के फजल होते हैं, बराह रास्त जो फजल हासिल कर रहे हैं उनको फ़ायदा होता है, उनका ईमान मजबूत होता है, बल्कि जो उनके करीब रहने वाले हैं هناك مثال من غيني كوناكري، كتب الداعية المسؤول فيها: उन्हें भी इस माली कुर्बानी का इस वजह से एहसास होता है और वो भी फिर अपनी कुर्बानियों में बढ़ने की कोशिश करते हैं ताकि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने वाले बने। حين سرد على أفراد بعض الواقعات الإيمانية من خطبة الماضية عن التحريك الجديد، وطلب منها أن يروا مثل هذه النماذج، قال: करता हूँ किस तरह अल्लाह ताला नवाजता है। जो मुझे लोग ख़त लिखते हैं अपनी कुर्बानियों के बारे में। गिनी कुनाकरी فاتصلت بي سيدة اسمها ميمونة وقالت: لم يكن في البيت ما أسدد به نفقات البيت، وكان زوجي خارج المدينة لعمل، وبعد صلاة الجمعة أعطاني والدي 100,000 فرنك هدية، وكنت مترددة هل أدفع التبرع أم أصرف على نفقات البيت، وبعد الدعاء دفعت نصف المبلغ أعني 50,000 فرنك في صندوق التحريك الجديد. ولم تمضي عليه يوم كامل حتى رزقني الله تعالى 300,000 فرنك بشكل إعجازي من حيث لم أحتسب. घर में अखराजात के लिए रकम नहीं थी और उनके शौहर सिलसिले के काम में शहर से बाहर गए हुए थे। فشكرت الله تعالى على أنه وفقني لاتخاذ القرار الصحيح مما ازددت إيمانا. जुमा की नमाज के बाद उनके वालिद ने उन्हें 1,00,000 गिनी फ्रांक की रकम तोहफतन दी, जिस पर बताती हैं कि मैं शशोबज में थी कि चंदा दूं या घर के अखराजात के लिए इस रकम को इस्तेमाल करूं। फिर मैंने दुआ करके आधी रकम यानी 50,000 फ्रांक قالت رئيسة الإماء في جماعة كندا حين سألني سكرتير التحريك الجديد عن المتخلفات في التبرع لكي يكمل حساب التحريك الجديد، فتبين أن 325 دولار ناقصة، وهذا المبلغ بسيط جدا، فقلت سأدفعه من عندي،
ولكن حين رأيت حسابي البنكي وجدت أنه لا يوجد فيه شيء، بل كنت قد أنفقت 3 أو 4 دولارات أكثر. ولكني في اليوم التالي رأيت الحساب مرة أخرى فاستغربت للغاية، لأنه كان فيه أكثر من 3000 دولار. قالت: إنه كان مبلغا معلقا منذ فترة طويلة، ولم يكن هناك أمل للحصول عليه، ولكن الله تعالى وبفضله حين رأى نيتي لدفع المبلغ في التحريك الجديد هيأ لسداد هذا المبلغ الذي كان معلقا منذ فترة طويلة. ثم قال شخص من أفريقيا الجنوبية السيد شاهين: سددت تبرع التحريك الجديد ودفعت نصف المبلغ الموجود في حسابي البنكي. لم يكن هو مبلغا كبيرا، ولكني فكرت إنه آخر الشهر لدفع التبرع في صندوق التحريك الجديد، ولا أعلم هل سأجد فرصة الدفع فيما بعد أم لا، لذا دفعت هذا المبلغ. وفي اليوم نفسه جاء والده للقائه وأخبره بأنه نقل في حسابه بعض المبلغ مما يمكنه أن يلبي حاجاته. قال السيد شاهين: هذا المبلغ الذي جاءني من والدي كان 20 ضعفا أكثر مما دفعته في التحريك الجديد، فدفعت التبرع مرة أخرى لأن دخلي كان ازداد بسبب هذا المبلغ، ورزقني الله تعالى من حيث لم أحتسب. وفي اليوم الذي دفعت فيه التبرع ثانية جاءني هاتف مسؤولتي في العمل التي قالت: إننا نريد أن نعطيك وظيفة في دبي إذا كنت تريد. فوافقت، وهكذا هيأ الله تعالى لي عملا جيدا خارج البلد. قال: هذان الحادثان ليس صدفة، بل إنني على يقين أن الله تعالى أنزل فضله بسبب دفعي للتبرع وتضحية المالية. وكتب داعيتنا في أستراليا: قال أحد أبناء جماعتنا: كنت وعدت بالتبرع، ولكن وضعي المالي لم يكن على ما يرام، ومع ذلك سددت المبلغ حسب الوعد، وأيقنت أن الله تعالى سوف يضاعفه لي 100 مرة، لأن هذا وعد الله تعالى. انظروا، هكذا أيضا يفكر بعض إخوتنا. وكنت اشتريت قطعة أرض ولم يكن هناك أمل كبير في ارتفاع سعره،
ولكن بعد دفع التبرع ارتفع سعرها بشكل إعجازي، حيث ازداد ربحها 100 مرة. فيقنت أن الله تعالى قد تفضل علي بذلك نتيجة قبوله للتضحية المالية. وكتب داعيتنا في كازاخستان: هناك أحمدي مخلص في سكان هذه البلاد الأصليين واسمه علي بيك، وكان قد تبرع ب10,000 تنجي، وهي عملة محلية، في صندوق التحريك الجديد. ويقول هذا الأخ: بعد دفع هذا التبرع ذهبت إلى العمل، وبعد بضعة أيام دعاني المدير الأعلى للشركة وقال: لقد ربحت شركتنا كثيرا هذه المرة، فقررنا أن ندفع ل3 من عمالها مبلغا قدره 100,000، لكل واحد منهم جائزة لهم. فالله تعالى قد آتاني ببركة التبرع ما دفعت ب10 أمثاله من حيث لم أكن أحتسب. وكتب أخ لنا من برمنغهام من المملكة المتحدة: لقد بايعت مع عائلتي في عام 2016، وقبل البيعة كان وضعنا المالي متدهورا جدا، وكانت علي ديون كثيرة. وبعد الانضمام إلى الجماعة بدأت أدفع تبرعات في شتى الصناديق بقدر وسعي، وأحيانا أكثر من وسعي. وحدث في أوائل أيام البيعة أنه كان على زوجتي ترتيب معرض تبليغي في المدرسة، فأخذت الإجازة من العمل لرعاية الأطفال في البيت، وكنت سأخسر 100 جنيه بسبب هذه الإجازة، وكان مبلغا كبيرا جدا نظرا إلى وضعنا المالي. فقررت أخذ الإجازة وتقديم هذه التضحية في سبيل الله تعالى. لكن الله تعالى كان يريد لي شيئا آخر. فما إن رجعت زوجتي إلى البيت بعد المعرض حتى هاتفني مدير عملي وقال: إن استطعت فتعال إلى مكان العمل خلال ساعة، لأن هناك عملا طارئا. فذهبت فورا للعمل، وعملت في ذلك اليوم لساعة واحدة فقط، ولكني أعطيت 100 جنيه وهي أجرة اليوم الكامل. فلما رجعت إلى البيت أخبرت زوجتي بذلك، علما أنهما كانا قد بايعا حديثا. فظللنا لعدة أيام نفرح ونشكر الله تعالى على إنعامه هذا. كتب وكيل المال لصندوق التحريك الجديد بقاديان في فرع جماعتنا بكيرولاي في ولاية كيرالا بالهند أن أخا من جماعتنا ميسور الحال وتاجر كبير ومتحمس جدا للتبرع في صندوق التحريك الجديد، ويقدم فيه مبلغا كبيرا في كل سنة. أما هذه السنة فلم تكن إمكاناته المالية تسمح له بدفع مبلغ كبير بسبب التأثير السلبي للكورونا على عمله. وكان هذا الأخ قد دفع تبرع الدخل وفي غيره من الصناديق، ولكن لم يكن عنده ساعة للتبرع في صندوق التحريك الجديد. وقال هذا الأخ: ففكرت أن الله تعالى يوفقني دائما للتبرع في هذا الصندوق، ورغم الظروف المالية غير المواتية توكلت على الله تعالى وقلت سوف أدفع التبرع، والله تعالى سوف يدبر لي المال. وقبل انتهاء مدة السداد بيومين تبرعت ب1,000,000 روبية في صندوق التحريك الجديد. ثم في يوم الجمعة حث حضرة الداعية في الخطبة مرة أخرى على التبرع في صندوق التحريك الجديد، وقرأ على مسامعنا بهذا الصدد واقعات قديمة مقتبسة من خطبة الخليفة. فتأثرت بها جدا وتبرعت بقرابة 1,800,000 روبية بدلا من 1,000,000. وكنت أرجو الله تعالى أنني سأحصل على عمل في أحد المشاريع الحكومية، وقررت أنني لو حصلت عليه فسوف أدفع مبلغا كبيرا آخر في صندوق التحريك الجديد. فبفضل الله تعالى يوجد بين الأثرياء أيضا أحمديون متحمسون لتقديم التضحية المالية ولا يخفون دخلهم،
بل يسعون للإنفاق في سبيل الله تعالى. وكتب السيد حبيب داعيتنا في بوركينا فاسو: هناك أخ لنا السيد سوري سعيدو، وكانت 1700 فرنك سيفا متبقية مما وعد به في هذا الصندوق، ولم يبقى على انتهاء السنة المالية إلا أسبوع، فتمكن بعد بذل جهد كبير من سداد 2000 سيفا، وكان هذا المبلغ أكثر قليلا مما كان عليه من الدفع. ويقول هذا الأخ: قبل انقضاء أقل من الساعة على سدادي أرسل لي أحد معارفي 10,000 سيفا، ثم أرسل 10,000 سيفا أخرى خلال ساعة، وهاتفني وقال: هذه 20,000 فرنك سيفا وقد أرسلتها لك هدية مني. وقال السيد سيدو: لم يرسل لي هذا الشخص أي مبلغ من قبل قط، وإنما أرسل لي هذه النقود أول مرة، فكنت دفعت 2000 فرنك ليسدد ما تبقى علي من وعدي، فرده الله تعالى علي خلال ساعات مضاعفة، أعني 20,000 فرنك سيفا. هكذا يزيد الله تعالى إيمان الإخوة أيضا. وهناك في سيراليون منطقة اسمها لانجي، وكتب معلمنا هنالك السيد عبد الله وقال: ثم أخ لنا كبير في السن اسمها السيد باجينغ كاين، وكان وعده في الصندوق التحريك الجديد في السنة الماضية 25,000 ليون، وكان قد وعد بدفع 50,000 ليون في هذه السنة، ولكنه كان في مشاكل مالية. ولما صدر الإعلان بتذكير الإخوة عن ضرورة سداد وعودهم في صندوق التحريك الجديد، سأل هذا الأخ داعية محلي: كم هو المبلغ الذي وعدت به؟ قال: 50,000 ليون. فقال مندهشا: من الذي وعدكم بهذا المبلغ من طرفي؟ أنا لا أقدر على دفعه. فقيل له: أنت بنفسك وعدت به. فسكت الأخ. وفي الأسبوع التالي كان هناك اجتماع لمجلس أنصار الله، فحضره هذا الأخ وقال: كان عندي 60,000 ليون، وقد تركت 20,000 منها في البيت، وأتيت ب40,000 لتسديد تبرعي في صندوق التحريك الجديد، ولا يوجد معي الآن حتى ما أدفع به أجرة سفر العودة إلى البيت أيضا. فقلت له: لقد قدمت التضحية المالية في سبيل الله تعالى، وسوف يدبر الله تعالى لك الأمر. ثم خرج عائدا إلى بيته مشيا على الأقدام، وبينه ويمشي في الطريق إذ لقيه شخص من معارف القدامى، وكان قد قابله بعد مدة مديدة، فظل صديقه في هذا يتجاذب معه أطراف الحديث. وعندما أراد الانصراف أخرج 30,000 ليون وقدمها هدية لهذا الأخ المسن. وقال هذا الأخ: بعد ذلك ذهبت إلى بيت سيدة من معارفي لتفقد حالها والسؤال عن صحتها، وعندما هممت بالانصراف من عندها آتتني 10,000 ليون وقالت: ادفع بها أجرة السفر. وهكذا رد الله تعالى لهذا الرجل المسن المبلغ الذي تبرع به، ثم إنه سدد من هذا المبلغ كل ما وعد به من التبرع، وكان 50,000 ليون. وقال هذا الأخ: وليس هذا فحسب، بل أنزل الله تعالى عليه مزيدا من فضله، وذلك أن قريبا لي كان في الخارج، فاتصل بي هاتفيا وقال: إني لم أتمكن من التواصل معك منذ فترة طويلة، وها إني مرسل لك 400,000 ليون هدية مني. فالله تعالى لم يعطه بقدر المبلغ الذي تبرع به، بل أعطاه مضاعف ب10 أمثاله. وقال هذا الأخ: هكذا وفقني الله تعالى للتضحية المالية، وزادني إيمانا على الإيمان. وهناك في غيني كناكري منطقة اسمها بو، وقال داعيتنا في قرية في تلك المنطقة: احتفلنا بأسبوع تسديد تبرعات التحريك الجديد، ووجهنا أنظار الإخوة إلى ذلك في خطبة الجمعة، كما قمنا بزيارة الإخوة في بيوتهم. وهناك أحمدي مخلص اسمه السيد جبريل، ويعمل نجارا، ولما دعوناه إلى تسديد ما عليه من التبرع في هذا الصندوق قال: لقد احتفظت لنفقات اليوم ب20,000 فرنك، وها إني أتبرع بها كلها، ولم يبقى عندنا الآن أي مال،
ولكن يدعو الله تعالى أن يتقبل تضحيتنا. ثم بعد أيام أخبر الأخ جبريل هذا: كنت أعددت سريرا خشبيا للبيع منذ 3 شهور، ولم يكن أحد يأتي لشرائه، ولكن بعد دفع تبرع بوقت قليل جاء شخص واشترى السرير ب1.5 مليون فرنك. فلم ألبث أن اتصلت بالداعية هاتفيا وأخبرته أن الله تعالى لم يتقبل تضحيتنا مالية فحسب، بل لقد رد لنا المبلغ بأضعاف مضاعفة كثيرة. وهذا الأخ يسرد هذه الواقعة لأصدقائه أيضا لكي يزدادوا إيمانا مع إيمانهم. وكتب داعيتنا السيد منير حسين في فريتاون بسيراليون: هناك شاب اسمه سوفي سونغو، وهو طالب ومقيم في المسجد من أجل دراسته. لقد سمع تسجيل خطبة الخليفة التي ألقاها بشأن صندوق التحريك الجديد في السنة الماضية، والتي ذكر فيها واقعة تضحيات الإخوة المالية. وقال هذا الطالب: استمعت للخطبة بإصغاء كبير وتحمست جدا، وقلت ليتني ساهمت أنا أيضا في هذه التضحية المالية، ولكن المشكلة أني طالب ولا أعمل أي عمل، ولا أغطي نفقات دراستي إلا بصعوبة بالغة. ومع هذه الصعوبات كلها شعرت بداخلي بقلق شديد، وسجلت عند سكرتير المال وعدا بدفع 500,000 ليون في صندوق التحريك الجديد، رغم أن تسديد هذا المبلغ كان صعبا علي جدا. ثم بعد فترة أصابني القلق بشأن دفع هذا المبلغ، وبدأت أدعو ليل نهارا لذلك، وقلت: ربي هيئ لي من عندك المال لكي أفي بوعدي. وبعد أيام جاء أحد أقاربي بابن له وقال لي: أريد تسجيل ابنه في المدرسة الأحمدية. فذهبت به وتكلمت مع العميد فقبل ابنه في المدرسة، فآتاني والد هذا الابن 100,000 ليون وقال: خذها فسوف تنفعك في نفقات الأكل والشرب. وقال هذا الطالب: في ذلك اليوم لم يكن عندي شيء للأكل، ومع ذلك تبرعت بكل هذا المبلغ في صندوق التحريك الجديد لكي أسدد به بعض ما وعدت به. وبعد أيام اتصل بي شخص من رقم غير معروف لي وقال: هناك عمل وأجرته لا بأس بها، هل أنت جاهز للقيام به؟ فما كان مني إلا أن قلت له نعم. فبفضل الله تعالى حصلت على 1,000,000 ليون أجرة هذا العمل، فدفعت منه على الفور ما تبقى علي من تبرع التحريك الجديد. وكتب الداعية المسؤول في غيبون: هناك أخ من المبايعين الجدد اسمه السيد عيسى ديندا، وقد قال لي: قبل البيعة وقبل دفع التبرعات بانتظام كنت أحيانا لا أجد العمل لأسبوعين أو 3، ثم لما بدأت دفع التبرعات بانتظام وجدت العمل كل يوم تقريبا. وقال داعيتنا: وكان هذا الأخ يأتي لدفع التبرعات من مكان بعيد جدا، وكان ينفق لصاحب التاكسي مبلغا مساويا لما كان يدفعه من التبرع. أما الآن فقد دبرنا له أن يرسل التبرع من بيته بدلا من أن ينفق مبلغا إضافيا. وهناك الأخت فجر من الأردن تقول: لقد مضت على انضمامي إلى الأحمدية 22 عاما، وقد رأيت دائما أنني كلما نويت التبرع هيأ الله لي المال من الغيب، وأحيانا يصلني المال بالقدر الذي نويت التبرع به، وهذا من بركات الجماعة. إني مهندسة، وإذا جاءني عمل في البيت أقوم به، ومن عادتي أني لا أطلب المال من زوجي لدفع التبرعات، لأنه في كثير من الأحيان يعاني ضائقة مالية، بل أدفع التبرعات من دخلي الخاص. هذا العام فكرت أنني قد دفعت تبرع تحريك الجديد، لكنني كنت في الحقيقة ناصية، ولما ذكرت لم يكن عندي ولا دينار واحد، فقلقت كيف أدفع التبرع. فجاءتني طالبة طلبت مني دروسا خصوصية. الآن سأتمكن من دفع التبرعات بفضل الله، ويبقى عندي شيء أيضا. يقول رئيس الجماعة في قرية بوكوبالا من بوركينا فاسو: قد جاءني بعض غير الأحمديين
وقالوا لي نستغرب كيف ننظر إلى زروعكم، لأننا لاحظنا أنكم بذلتم وقتا طويلا في أعمال بناء مدرسة جديدة للجماعة، ولم يكن هناك أحد للعناية بزروعكم. ومع ذلك هي أفضل بكثير من زروعنا، مع أننا بذلنا كل أوقاتنا للاعتناء بها، ومع ذلك لم تكن زروعنا بمستوى زروعكم. فقلت لهم قد ساهمنا في هذه الأعمال تطوعا ابتغاء مرضات الله ومن أجل الجماعة. كنا ندعو الله تعالى أثناء أعمالنا أن يحفظ زروعنا لأننا توكلنا عليك، فاستجاب لأدعيتنا وكان حصادنا جيدا، فالآن قد دفعنا تبرعات منه أيضا. كيف يملك الأولاد أيضا الشعور والوعي بالتضحية؟ وهؤلاء الأولاد في البلاد الفقيرة يملكون هذا الشعور الذي لا يملكه بعض الأولاد في البلاد الراقية. وتفصيل ذلك أن الداعية الأحمدي حسين يوسف المحترم من زنجبار يقول: كان بعض الأولاد يلعبون خارج المسجد، فمر بهم شيخ صالح فرح بهم وقدم لهم 1400 شلنج لشراء السكاكر، فجاءوا إلى صاحب محل أحمدي وغيروا المبلغ من الأوراق إلى القطع العملة المعدنية وتوزعوها فيما بينهم، ثم جاءوا إلى المسجد، وبدلا من شراء السكاكر تبرع كل واحد منهم ب100 شلنج من نصيبه، وحفظوا الوصل عندهم بسرور. فلما علم صاحب المحل الأحمدي أن الأولاد كانوا غيروا المبلغ من الأوراق إلى القطع المعدنية استغرب هو الآخر أيضا. وهؤلاء الأطفال سيمثلون أسرا متينة للأحمدية في المستقبل إن شاء الله. وهناك مشهد غريب لتضحية الأولاد بمالهم، وهو أيضا من تنزانيا نفسها. يقول الداعية المحلي من قرية السمو أن 4 أطفال في جماعتنا يدرسون في الصف الرابع، وهم يشاركون بانتظام في الدروس التعليمية والتربوية في المسجد، وكلهم من العائلات الفقيرة وليس لهم دخل، وكانوا من الشهر الماضي يتسابقون فيما بينهم في التبرع في صندوق التحريك الجديد، وكل واحد منهم كان يأتي بمبلغ ويسعى ليتبرع بكل ما لديه في التحريك الجديد، وقد تبرع أحدهم ب500 والثاني ب400 والثالث ب700 شلنج، أي كل ما توفر عنده. وحين قلت لهم إنكم تحضرون هذا المبلغ فمن أين تحصلون عليه؟ قال أحدهم: إني أساعد والدتي على قطع الأخشاب في الغابة، والمبلغ الذي تعطينيه كمصروف جيبي أتبرع به، ومنذ بدأت أتبرع في التحريك الجديد وجدنا دوما الزبائن للأخشاب ولم نخسر قط. وقال الثاني أنه هو الآخر يخصص شيئا من مصروفه الجيبي للتبرع. وقال الثالث أن هناك أشجار مثمرة قرب بيته، وأحيانا يبيع ما يفضل من حاجته في الأكل ويتبرع بثمنها. والملاحظ أن هؤلاء الأطفال الثلاثة بيّنوا أنه ببركة هذه التبرعات يشعرون بالسكينة في حياتهم. زادهم الله دوما إيمانا وإخلاصا. هذا هو الإيمان الذي يتمتع به أولادنا أيضا. يقول الداعية المسؤول في بيليز بيانا لمثال آخر للأولاد في الطرف الآخر للعالم وزاوية أخرى من الأرض، لكن لاحظوا كيف هي متماثلة.
ففي بيليز تبرع طفل عمره 14 عاما بكل ما كان قد وفره عنده من المبلغ من أجل بناء المسجد، وفي الوقت نفسه سجل مثالا رائعا لدفع التبرع في التحريك الجديد أيضا، وهو من عائلة فقيرة جدا، إذ بصعوبة يتمكن والده من سد حاجات البيت. فحين تحدث الداعية معهم عن أهمية التحريك الجديد، قدم ذلك الطفل دولارا واحدا قائلا هذا من قبل أهلي، ففرح بذلك الداعية كثيرا لأن ذلك كانت تضحية كبيرة نظرا لأوضاعهم. لكن الطفل واسمه دانيال قال له لا تكتب اسمي في الوصل لأنني تبرعت به باسم أهلي، أما أنا فسأدفع تبرعي لاحقا. ثم جاء في اليوم التالي وقدم 10 دولارات إضافية قائلا أنا واثق بأن الله عز وجل سينزل فضله حتما على أهلي. كيف يخلق الله عز وجل الحماس للتضحية في قلوب الجدد وكيف يكرمهم؟ فعن ذلك يقول سيد نور الدين من المغرب: بدأت أساهم في التضحية بالمال بعد بيعتي في عام 2017، وكان دخلي يومئذ بسيطا جدا. ويقول إنه ذات يوم استمع إلى خطبتي على الموقع حيث كنت أتكلم عن تضحية صحابة المسيح الموعود عليه السلام والأحمديين الآخرين بأموالهم، فنشأ في قلبي حماس، وقلت لرئيس الجماعة في المغرب بعد بضعة أيام إني أريد انخراط في نظام الوصية، فأطلعني على بعض الشروط والواجبات مما زادني حماسا ورغبة، وانخرطت في نظام الوصية، فتحسنت أوضاعي بعد بضعة أشهر، حيث وجدت عملا براتب جيد في الشركة، والآن أعمل كمسؤول في هذه الشركة في مدينة أخرى، وقد ازداد راتبي 3 أضعاف خلال 3 أعوام فقط. وزادت ثقة الشركة بي، بحيث عندما انتقلت من مراكش إلى مدينة أخرى قالت لي المديرة إذا كان أي أحمد آخر يعمل مثلك ويريد العمل فأخبرني. فجاشت عواطفي ودمعت عيناي، وتكلمت مع أحمدي آخر في مدينتي ووجد العمل، وهو الآخر جعل مسؤولا عن فرع آخر لشركة. يقول إنني بسبب التبرعات أعاني بعض الضغوط من أهلي، ويسخر مني بعض الأقارب أيضا، إلا أنني أشكر الله عز وجل على أنني ببركة التبرعات لم أواجه الضائقة المالية قط. يقول داعية في بيرس بأستراليا: حين ذكرت شابا لم يكن قد دفع تبرعه في التحريك الجديد بأن يهتم بذلك، قال إنه لم يجد عملا بسبب الكوفيد، وأنه يعاني ضائقة مالية. ثم قابلني بعد بضعة أيام وقال لي إنه باع بعض أثاث بيته ليدفع ما وعد من التبرع، وقال منذ قمت بذلك وجدت 4 عقود عمل، ووجدت عملا جديدا يغطي جميع النفقات، وزاد دخلي، ولاحظت أن هذا فضل من الله، حيث عاد لي فور ما تبرعت به بعد بيع شيء من أثاث البيت. يقول سكرتير التحريك الجديد في مدينة أخرى من أستراليا الجنوبية: أحد المخلصين لم يستطع دفع التبرع في التحريك الجديد كاملا، وحين لفت أنظاره إلى ذلك قال لي قد أعرضت بيتي للبيع، وفور بيعي سأدفع التبرعات. ثم اتصل بي بعد يومين وقال قد بيع بيتي بفضل من الله بربح غير متوقع، وكان موقنا بأن ذلك حصل نتيجة وعده بدفع التبرعات. ثم دفع في التحريك الجديد 6 أضعاف ما وعده. فحين يكرم الله الأحمديين بمنافع مادية يفكرون أنه لم تتحقق نتيجة براعتهم، بل هي بركة تضحيتهم، وهذا تفكير أحمدي فقط، ولا تخطر هذه الأمور ببال غيره.
يقول الداعية الأحمدي في أرجنتين: لقد كتبت مقالا للفت أنظار الإخوة إلى التضحية بأموالهم، واقتبست فيه من خطبتكم حيث قلتم: أخبروا المبايعين الجدد أن التضحية بالمال ضرورية، وقولوا لهم إنما وصلت إليكم رسالة الأحمدية ببركة المتبرعين في التحريك الجديد، فانخرطوا أنتم أيضا في هذا الصندوق لكي تتحسن حياتهم وتتمكنوا من إيصال هذه الرسالة إلى الآخرين أيضا. فقد أخذ هذا المقتبس من خطبتي ونشره. ثم يقول: حين أرسلت هذا المقال إلى أبناء الجماعة، اتصل بشاب اسمه أنس أزكيل المحترم وقال لي إنه يريد أن يأتي إلى مركز الجماعة ليدفع التبرع في التحريك الجديد. ثم وصل إلي في الطقس الحار بعد نهاية الدوام في المدرسة فورا في المواصلات العامة، واستغرق ذلك أكثر من ساعة، ودفع 1000 بيسو أرجنتيني في التحريك الجديد. فاستغربت كثيرا، إذ ليست أوضاعه المادية جيدة، وهو طالب في المدرسة ولا مدخول له، وليست أوضاع أهله المادية أيضا جيدة. يقول الداعية أن ذلك الشاب لم يتغذى في ذلك لقلة المال عنده. وعند الاستفسار عن ذلك قال: قد ترك كلام الخليفة في قلبه تأثيرا قويا، حيث قال إن المبايعين الجدد أيضا ينبغي أن يشتركوا في التحريك الجديد، لأن رسالة الأحمدية وصلت إليهم بواسطة التحريك الجديد. ثم قال الشاب: من ناحية قرأت هذه الكلمات للخليفة، ومن ناحية أخرى قرأت في اليوم نفسه آية من القرآن الكريم حيث قال الله عز وجل: لا تعدوا الشهداء وتضحياتهم ميتة بل هم أحياء للأبد. فنشأت في قلبي رغبة في أن أقدم أنا أيضا تضحية تخلد منافعها وثمرها بعد موتي. ثم قال: إن أفراد أهلي وهم كلهم غير مسلمين كانوا قد أهدوا لي مبلغا بمناسبة عيد ميلادي، فقد أتيت الآن بكل ما تبقى من ذلك المبلغ لأتبرع به في التحريك الجديد، لكي تصل به رسالة الأحمدية إلى الآخرين كما وصلت إلي. هذا هو الانقلاب الذي يحدث في الناس بعد الانضمام إلى الأحمدية. فعندما يسمع الإخوة سواء أكانوا أحمديين قدامى أو جددا عن مواضيع إنفاق الجماعة، يترك ذلك تأثيرا خاصا فيهم. وإن فروع الجماعة التي يقل فيها انتباه الإخوة إلى هذا الأمر، لو انتبه المسؤولون فيها وأخبروهم عن أهداف التبرعات وأهميتها، لازداد مقدار تبرعاتهم. أسرد لكم حادثا من ليبيريا. فهناك داعية الجماعة المحلي اسمه السيد مرتضى، ويسكن في منطقة معظم فروع الجماعة فيها حديثة التأسيس. فذهب داعيتنا لزيارة فرع الجماعة في قرية، ووصلها بوقت الظهر حين كان معظم الناس خارج بيوتهم للعمل في أراضيهم. فقال لمن كانوا موجودين هنالك بأنه سيبيت ليلة في القرية ولن يغادرها ما لم يشترك 100% من أهلها في مشروع التحريك الجديد. وعندما أعاد الناس إلى بيوتهم مساء، سرد لهم الداعية خلفية مشروع التحريك الجديد وأهميته، ودعا الجميع إلى الاشتراك فيه. فتسابق الناس بهذا الشأن رجالا ونساء. وفي صباح اليوم التالي عندما أوشك الداعية على المغادرة، قال له أحد الإخوة أن هناك أخ اسمه ألفانسو، وهو ماكث في أراضيه خارج القرية إلى 2 شهر تقريبا، ولم يشترك في هذا المشروع، ولكنك لا تستطيع أن تصل إليه لأن أرضه بعيدة جدا. هذا أولا. وثانيا، الطرق مسدودة بسبب الأمطار. فقال الداعية: سأزوره حتما ليشترك جميع أعضاء جماعتكم في صندوق التحريك الجديد. حاول بعض أفراد الجماعة أن يمنعوه من ذلك، ولكن الداعية أصر على موقفه، فرافقه بعض الإخوة، وبعد المشي على الأقدام إلى 2.5 ساعات وصلوا إلى سيد فانسو،
واستغرب من ذلك وصور أيضا في الوقت نفسه، ودفع التبرع في صندوق التحريك الجديد فورا. كان أهله وأولاده أيضا ماكثين معه. لم تكن زوجته دخلت الأحمدية إلى ذلك الحين، ولكنها قالت بالنظر إلى المشهد: أنا متأثرة جدا بحماس الأحمديين لخدمة الجماعة، فأنضم اليوم إلى الجماعة الأحمدية، وسيكون أولادي أيضا أعضاء هذه الجماعة. فهكذا وفقت عائلته للانضمام إلى الأحمدية. كيف يدرك الناس بأهمية التضحية بعد البيعة؟ يقول أحد الإخوة بهذا الشأن من مالي: أسكن أنا وسيد سيدو في منطقة واحدة، فجاء السيد سيدو ذات يوم إلى مركز الجماعة في مدينة كيتا، ودفع تبرعا في صندوق التحريك الجديد قائلا: إن عام التحريك الجديد المالي موشك على الانتهاء، وأنا قلق منذ عدة أيام، وأقول في نفسي: ليت الله يوفقني لأسدد ما وعدت تسديده في هذا الصندوق. وقد وفقني الله اليوم، وها قد جئت ليدفع التبرع. يقول الراوي بأن هذا الأخ معاق من إحدى رجليه، فقيل له: لماذا كلفت نفسك بالعناء؟ كان بإمكانك أن تخبرنا فنأتي إليك. فقال بحماس شديد: لقد آمنت بالمسيح الموعود عليه السلام، وعلى الرغم من الإعاقة الجسدية أجد نفسي أقوى من كثير من الأصحاء، وأجد في نفسي حرقة لدين الله بفضل الله عز وجل، ولعل الله يقبل مجيئي إلى هنا مشيا لصالح دين الله ويكون سببا لمغفرته. يقول سيد موتواما الداعية المحلي في بنين: ذهبت مرة لزيارة فرع جماعة حديثة، وقال لي السيد إسماعيل رئيس الجماعة: إننا مسلمون منذ البداية، ونقدم ما تيسر لنا من التضحية المالية في سبيل الله لإمام المسجد المحلي، وهذا هو أول عام على انضمامنا إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، وقدمنا التضحية المالية للجماعة أول مرة، وكل ما كنا نقدمه للإمام من قبل كان يتصرف فيه شخصيا، ولكن حين سألنا داعية الجماعة عن مواضع إنفاق الأموال فأخبرنا بمواقع عظيمة لإنفاقها وكنا غير مطلعين عليها من قبل. الجماعة الأحمدية لا تضيع ما يقدم لها من المال مهما كان بسيطا، بل تنفقه على مشاريع خيرية صغيرة وكبيرة في العالم وعلى نشر الإسلام، والذي يضحي ببضعة فرنكات أيضا ينال عليه أجرا عظيما. فقد تبرعنا في صندوق التحريك الجديد مدركين فلسفة التضحية على هذا النحو، وشعرنا بأننا ما عانينا بمشاكل مالية هذا العام، ولم نضطر للإنفاق على صحتنا وصحة أولادنا كما كنا نضطر له من قبل، وقد ازداد حضورنا في الصلوات وقد حمانا الله تعالى، وكنا مطمئنين وحظينا بالسكينة القلبية بعد تقديم التضحية هذه المرة، على أن تضحيتنا لم تذهب سدى. يقول بعض الناس أن سكان أفريقيا في مناطق نائية غير مثقفين فلا يقدرون على تفكير عميق، ولكن هذا التفكير الرصين والأفكار السامية المذكورة لا تخطر أحيانا ببال كبار المثقفين أيضا، كما بيّن الأخ المذكور كل شيء وكيف تبينت له أهمية التضحية. هذا هو الانقلاب الذي يحدث في الناس بعد البيعة. ندعو الله تعالى أن يوفق كل واحد منا لتقديم التضحيات لنشر الإسلام، ويوفقنا لتقديمها من أموالنا الطاهرة، ويقبلها منا ويرضى منا. والآن أعلن السنة الجديدة لمشروع التحريك الجديد، وسأقدم بعض الإحصائيات أيضا. لقد انتهت بفضل الله تعالى السنة 87 لمشروع التحريك الجديد في 31 من تشرين الأول، وبدأت السنة 88، وقد وفقت الجماعة تقديم تضحية مالية قدرها 15.3 مليون جنيه في صندوق التحريك الجديد في العام المنصرم، وهذه التضحيات تربو على العام الماضي بقدر 842 ألف جنيه. وإن جماعة ألمانيا سباقة وبصورة بارزة على كافة فروع الجماعة في العالم،
الظروف الاقتصادية في باكستان متدهورة جدا، كما يواجه الإخوة هناك مشاكل أخرى، ومع ذلك يتقدمون في التضحيات المالية بالإضافة إلى تلك المشاكل. فأرجو الدعاء لهم، لأن قضايا زائفة ترفع هنالك ضد بعضهم في كل يوم جديد، وتتم المحاولات لقمعهم والضغط عليهم قدر المستطاع. ندعو الله تعالى أن يزيل مشاكلهم ويوفقهم لعقد نشاطاته مثل الاجتماعات والجلسات وتقديم التضحيات بحرية. صحيح أنهم لن يذكروا ولن يعلنوا ما يقدم من التضحيات، ولكننا سوف نذكرها، ولكن مضطرون على عدم ذكرها حاليا بسبب بعض الظروف القاهرة. على أي حال، سأذكر بقية فروع الجماعة التي قدمت التضحيات المالية في هذا الصندوق. فكما قلت آنفا أن جماعة ألمانيا تحتل المرتبة الأولى، واحتلت جماعة بريطانيا المرتبة الثانية، ثم أمريكا، ثم كندا، ثم هناك جماعة من الشرق الأوسط، ثم الهند، ثم أستراليا، فإندونيسيا، فغانا، وقد احتلت جماعة أخرى من بلاد الشرق الأوسط مرتبة 10. أما ترتيب الجماعات في أفريقيا من حيث جمع التبرعات الإجمالية، فإن جماعة غانا تحتل مقام الصدارة، ثم نيجيريا، ثم بوركينا فاسو، وتليها تنزانيا، ثم سيراليون. وقد قلت لجماعة سيراليون أن هناك مجال للتقدم في هذا المجال، لذا هناك ضرورة للانتباه إلى هذا الأمر، ولكن المسؤولين هنالك لا يفعلون. لو أطلع الناس على أهمية التضحية بأسلوب صحيح فإنهم يقدمونها فعلا، كما يتبين من الأحداث التي سردتها آنفا. ثم تأتي جماعة غامبيا، ثم بنين، ثم أوغندا، ثم كينيا، ثم ليبيريا. ومن حيث الإضافة إلى عدد المشتركين في هذا الصندوق، فتحتل جماعة نيجيريا المرتبة الأولى، ثم غامبيا، ثم سينيغال، ثم غانا، ثم تنزانيا، ثم كوناكري غينيا، فملاوي، فأوغندا، فغينيا بيساو، ثم كونغو كنشاسا، ثم بوركينا فاسو، ثم كونغو برازيل. وإضافة إلى الجماعة في البلاد الإفريقية، تحتل جماعة ألمانيا المرتبة الأولى من حيث الإضافة إلى عدد المشتركين في هذا الصندوق، ثم تأتي بريطانيا، ثم هولندا، ثم بنغلاديش، ثم موريشيوس. وإن حسابات المشتركين في المكتب الأول لا تزال جارية بفضل الله تعالى. فروع الجماعة العشرة الأولى في ألمانيا هي رويدماك، نويس، مهدي أباد، كولون، رودغو، نيدا، فلورسهايم، غينيبوغ، فرانكنثال، وأوسبوغ. وهذه القائمة على مستوى الولايات هي كما يلي: هامبورغ، فرانكفورت، غراسكراو، دالستنباغ، فيسبادن، مورفولند، إيدستن، مينهايم، دامستد، والشايم. أما في باكستان فترتيب الجماعات من حيث جمع التبرعات في صندوق التحريك الجديد هو كما يلي: الجماعة الأولى هي لاهور، ثم ربوة، ثم كراتشي، ثم إسلام آباد. وهذا الترتيب على مستوى المحافظات هو: أولا محافظة إسلام آباد، ثم محافظة جوجرانوالا، ثم سيالكوت، ثم عمركوت، ثم محافظة ملتان، ثم توباتيك سينغ، ثم ميرپور خاص، ثم محافظة أتك، ثم ميرپور الكشمير الحرة، ودير غازنبان. إن أكثر فروع الجماعة تضحية من حيث جمع مبالغ التبرعات فقائمتها على مستوى الإمارات هي: أمارة ديفنس لاهور، غلنشن آباد كراتشي، عزيز آباد كراتشي، تاون شب لاهور، مادل تاون لاهور، مغل بورا لاهور، دلهي غيت لاهور، كلفتن كراتشي، مدينة بهاول نگر، ومدينة حافظ آباد. فروع الجماعة الخمسة الأولى في بريطانيا على مستوى المناطق هي: منطقة مسجد بيت الفتوح، ثم منطقة مسجد فضل، ثم منطقة إسلام آباد، ثم ميدلاند، ثم منطقة مسجد بيت الإحسان.
وفروع الجماعة العشرة الأولى الكبرى في بريطانيا من حيث جمع المبلغ الإجمالي هي جماعة فارنهام، ثم إسلام آباد، ثم ساوثهامبتون، ثم منطقة مسجد فضل، ثم ووست بارك، ثم برمنغهام ساوث، ثم وولسهال، ثم أولدرشوت، ثم جيلينغهام وتلفورد. وهذه القائمة في الجامعات في أمريكا هي كالتالي: ميريلاند، لوس أنجلوس، ديترويت، سيليكون فالي، شيكاغو، سايتيل، فيرجينيا المركزية، أشكاس، أتلانتا، جورجيا، ثم فيرجينيا الجنوبية، ثم هيوستن، ثم يارك، ثم بوسطن. وترتيب فروع الجماعة في كندا من حيث جمع التبرعات إجمالا على مستوى الأمارات المحلية هو وان، ثم قرية السلام، ثم وينكورو، ثم تورونتو الغربية، ثم تورونتو. وإن فروع الجماعة العشر الأولى في الهند هي: أولا جماعة قاديان، ثم كومبيتور، ثم هيدراباد، ثم كيرولاي، ثم بهارت فيرم، ثم كالكوتا، ثم بنغلور، ثم كيرنج، ثم كاليكت، ثم ميلابال. ومن حيث تقديم التضحيات على مستوى الولايات فتحتل ولاية كيرالا مقام الصدارة، ثم تامل نادو، ثم جامو كشمير، ثم كرنات، ثم تل نغاما، ثم آريسا، ثم بنجاب، فبنغال، ودلهي كيتشي. وترتيب فروع الجماعة العشرة الأولى في أستراليا هي: ميلبورن، لانغفارن، كاسل هل، ماستن بارك، ملبورن بيروت، إيديلند، ساوث بيزت، برث، اي سي تي، كامبرا، ميراما، وايدل الغربية. ندعو الله تعالى أن يبارك في أموال المضحين جميعا ونفوس. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.